نبدأ الفيديو، اريد اقول لكم نزل في اليوتيوب ماينكرافت 0.17.0. هلا، كيفكم؟ ان شاء الله طيبين. رجعت لكم في فيديو جديد من سلسلة العالم. خليني اروح بعيد قبل لا يبين. okay، طبعا معانا تحديث جديد اللي هو تحديث مثل ما قلت لكم 0.17.0. فشوفوا هاي البيت حقت لانا، قلت لكم لانا، فهي ما عندها قناة. المهم هاي بيت لانا، بعدني قاعدة أكملها. وهاي سويت بوابة نذر، كل ما أسوي بوابة نذر ألقى بيه قلعة النذر، فلاقيت. هون عندي بوابة ال end. ودقيقة قبل لا تشوفون هاي حقت المراجيح، خلينا ننام. أوه. نسيت أقول لكم، هاي لما تدخل العالم راح تجي هنا بالضبط. ف سوق قرى، سويتها قرى، يعني سويت بيوت كثيرة ياخذون منها الفلوس. وهون وهاي عكس هاي البيت، يعني بس بلوكة ثانية. شوفوا بيوت وحدائق يطبوا إليها، فبس ما يقدرون يطلعون. سويت هذولا عشان يطلعون كذا، أنا ودي يطلعون. فهاي السوق وهاي المراجح قاعدة تلاقيهم، بس من هون منا يعني ما يبين إن أنا قاعدة play، وهاي قاعدة عكس ال play. هاي ضجيج بس يعني مفيد. شوفوا يو، نسيت راح اسوي لكم تم ايقاف الماينكرافت، فاعذروني الاصدقاء. طبعا اسفة على هاي على تم الايقاف، بس والله مو كان بيدي هو صار. يو، نعم، اسفة على الإيقاف. مثل ما قلت لكم هاي التنة كمان طويلة، بعدين راح اسوي جديدة. وهاي محاضرة، يعني شوف انت ما تقعد احد جوع اكيد، انت ما جايب لا اكل ولا مي ولا بسكويت ولا أي من اللحوم الطازج. فمسوي هون يعني هنا نفاخات كما تشوفون، وهنا يعني مراجيح كما تشوفون. هذا أحلى لعبة سويتها، أكثر لعبة لعبت عليها. وهاي مثل ما تشوفون هذا إذا تدوسه راح ينتقل من كيفه لمكان ثاني. هذه لعبة الزحليقة، حاطة فيه أنواع السفن، أنواع أشكال السفن، بس أنا ما لابسة جناح، خلي أطير بس. وأيضا أريد منكم intro، تعرفون شنو؟ رابط ال skin راح يكون تحت في ال description، وأتمنى من واحد منكم يسوي لي intro. هذا كان هذا الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك subscribe، او اقصد like والتعليق والاشتراك. وكان معاكم اخوكم لولو، فيلا مع السلامة.